اوه يا هلا ومية هلا، ورجعنا وياكم vlog جديد. حياكم الله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب ان شاء الله الكل بخير. طبعا صار حوالي اسبوع ما منزل ولا vlog، فخلصنا من الفلوجات مال تونس، فاليوم اول vlog في امريكا، فخليكم ويانا. طبعا هسه رايحين للمول. اخذت هذا البنطلون قبل ما اسافر لتونس، يعني قبل شهر وشوية، فالبنطلون طلع عليه شوية ضيق، فهسه راح اجرب وراح اروح الرجعة. البنطلون ما بيه لا رصيد ولا tag ولا اي شيء، فراح اجرب، فبس مجرد كتجربة شوية ضيق، فنشوف راح يرجعوه لنا لو لا. فخليكم ويانا ان شاء الله اليوم تقضون وقت حلو. فقبل كل شيء فعل الجرس و subscribe واشترك بالقناة. تحياتنا لكم. شعراته ولو عيونه ولو قلبه ولو عقلاته ولو لا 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 لا. ايديها ولو عينيها ولو عينيها عم كرمة ولو نشفى خدنا عبكال عينيها عم ترمسها. طبعا جو ولايتنا ما تعرفه، قبل شوية كانت عاصفة مطر باع المي لحد الان. هسه شوف الشمس وجو كلش حلو وحاره، عبالك كانه صيف، ما تعرف. راح نوصل لفيز. انا حاسس انه العملية يعني نوعا ما راح تفشل، بس خلينا نحاول نشوف. شفت شو رايك؟ رجعوا يعني رجعوا؟ ماكو لا رصيد ولا اي شيء. خلينا نجرب ونشوف، نروح نشوف. حاليا وصلنا الى لافيز، تعالوا دخلوا ويانا خلينا نشوف. راح يرجعونا للبنطلون لو لا، فخليكم ويانا. يلا دخلنا هسه المحل. ليش نختاروا هذا اللي مش بدل به؟ طوب. خلينا نسأل. بس how you doing? I know this order like so picky. Okay. Yeah, I was on vacation. Okay. Like last month. We come and we buy the pins from here, but the problem, we just buy them, we left. Okay. I mean, yeah, and then I try it, it's too so tight. You know? Yeah, it's women's. Yeah. Oh shit, it's women. Yeah. Really? Yeah. I'll buy for myself. No, you good. You want to get a Yeah, I just want to change. Yeah. Yeah. The man All right. be on this side. All right, but I don't have the receipt. That's a problem. That's cool. All right, man. Appreciate it. Yeah, Thank you so much. فهمتوا السالفة شنو؟ السالفة انه كنت انا ماخذ البنطلون الغلط، بنطلون نسائي. وانا لبسته طلع لي ضيق. هسه رضوا يبدلوه اياه. شكرا لبيز. طبعا شوفوا هسه قال لي تعال اختار من هالبناطيل اللي هناك كلها، وهسه اذا حاير اي لون. واخيرا لقيت قياسي. هذا البنطلون اللي بدلناه. شفتوا؟ يعني جيت بس قلت لهم بكل احترام انه هذا البنطلون اخذته قبل شهر وما طلع على قدي. قبل شهر تقريبا شهر ونص جيت بدلته. وبدلناه البنطلون. وانطونا علاقة جديدة. شركات محترمة، ناس محترمين. يعني صار لك تقريبا شهر، شهر ونص. شلون؟ Hey go, what's up y'all? What's going on? وين اللحية؟ لبيناها بالبيت، زيناها. وهسه رايحين للنادي شوي نلعب رياضة. شوي خاطر هذا، شوفوا شلون صاعد هواية. يلا خلينا نروح شوي نزله، تعالوا ويانا. طبعا هسه رايح على احمد صديقي، راح اخذه ونطلع بسيارته للجيم. فاكو شغله نحب نقول لكم عليها، انه حاليا بامريكا، او هي دائما في امريكا، انه رمضان ما تحس بيه. رمضان او حتى مرات يعني الامور الحياتية ما تحس بيها. ليش؟ خاطر ما تحس انه اكو روح. مثلا شوفوا هسه، هاي هسه الساعة بال6 العصر، فمثل ما تشوفون الساعة ب6 العصر، او هي دائما ماكو روح. ليش؟ دائما بالوطن العربي او بالدول العربية دائما برمضان تشوف الناس طالعة، حتى لو مو برمضان، بالمناسبات او على طول الايام تشوف الناس رايحة، واحد يروح على الثاني. هاي امريكا، شوف هاي صافي، ماكو احد. هاي الساعة 6، يعني الساعة 6 العصر وماكو شيء مثل ما تشوفون. شوف هذا الطريق شلون يخوف، يعني هسه ما اعرف السيارة جاية من هناك، الا اوصل هنا يلا اعرف. هاي بالليل كلش خوف، وهذا خط سريع من هنا. امريكا كلها غابات، ما تعرف، كلها طرق زراعية واشجار ومقلوبة الدنيا، ما تعرف شنو السالفة. شوفوا هالهبطة من هنا، شوفوا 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 شوف هذا الاشجار شلون لون حلو ازرق. هلا جو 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 جماعة الرياضة، جو جماعة الرياضة. شوف ما شاء الله، ما شاء الله احمد، ما شاء الله. شوف جوي حد شنو من حندخل للنادي، الكل راح يتعجب، يقول لك جوي اصحاب الرياضة. بالسنة مرة نروح للنادي. هلا هلا ابو شاب، بلش بلش، بالكم بالكم. 6. عافية، عاشت ايدك. رحت. طبعا دخلنا الى steamer room، جوا درجة الحرارة ايش قد؟ 300؟ لا. تقريبا 120. شوف هذا كله عرق. هسه الحين وقت السباحة، حاليا اجى وقت السباحة. شلون شعورك؟ حاليا بعد الجيم، بعد السباحة، وبعد ال shower، القهوة ويا منو؟ ويا منو؟ يابا تحسون احساس الا خنفشاري مو طبيعي. خليكم ويانا، بس قبل كل شيء نسيت اقول لكم فعل الجرس، subscribe، وعلق وين؟ جوا. okay؟ حاليا اليوم راح نطلع طلعه مال سناقل، لا متزوجين ولا هذا، راح نطلع طلعات على راحتنا اليوم، وبالليل نروح نضرب تاكوس ما تاكوس، اكل مكسيكي. اليوم راح نقلبها الدنيا، اليوم قلب. حاليا اجينا ناكل التاكوس اللي مو طبيعي. ابو شهاب وصى كسديه، وهذا التاكوس مالتي، وصيت 3 دجاج و3 beef. شايفين هذا الصوص؟ هذا الصوص مو طبيعي، خليه هيك فوقه عزيزي ابو دحج، تاكل هيك. ذكرتني ما حاطينه. مو طبيعي حار. على حساب سيوفي. ابو قادم، ابو قادم.